بعد الفيديو اللي فات اللي اتكلمنا فيه عن اللقاح وقلنا ان هو مش مؤامره ولا حاجه، بالعكس ده يمكن افضل اختيار متاح لنا في الوقت الحالي. ومش من العقل ولا المنطق ولا العلم ان احنا نرفض ان احنا ناخد اللقاح ده، لان احنا كده هنكون بنعرض نفسنا وبنعرض اللي بنحبهم للخطر بدون اي داعي وبدون اي دليل. بعدها في حد بعت لي فيديو بيقول ان انا مقتنع بالكلام اللي موجود في الفيديو ده، لان الراجل اللي في الفيديو ده بيتكلم بادله علميه وجايب برضه بعض الدكاتره اللي بيأيدوا صحه كلامه وكلهم معاهم ادله قويه. فانا مقتنع بالكلام اللي فيه، فيا ريت حضرتك ترد لنا عليه علشان خاطر برضه الناس تستفيد. انا الحقيقه كان اول مره اشوف الفيديو ده، رغم ان الفيديو واضح ان هو قديم، ويمكن صاحب الفيديو نفسه ممكن يكون كمان رجع عن الكلام اللي هو قاله في الفيديو ده لو كان هو منصف، وهقول لكم ليه كمان شويه. الفيديو باختصار هو عباره عن ان واحد صحفي بيقول يا جماعه انا عملت بحث وتوصلت للنتيجه دي، وانا مش بتبنى اي وجهات نظر ولا ليه راي معين، وانما الفيديو هو عباره عن خلاصه البحث اللي انا عملته. هو في الفيديو عاوز يقول يا جماعه ان الكورونا دي مش موجوده اصلا، وانما هي عباره عن خدعه عملتها الحكومات علشان خاطر تستغلها لاغراض سياسيه. والسبب في كده ان تحليل البي سي ار اصلا اللي احنا بنعمله للكشف عن فيروس كورونا، التحليل ده غلط، لان الجزء اللي احنا بندور عليه في الفيروس ولما نلاقيه نقول الفيروس موجود، الجزء ده اصلا موجود في كروموزوم رقم 8 اللي موجود عند البشر كلهم. فبالتالي لما تعمل التحليل لاي حد ايا كان هيطلع التحليل بوزيتيف. اذا النتائج اللي احنا بنطلعها دي كلها غلط، لكن الدول بتلعب فيها بمزاجها وتطلع الاعداد دي بمزاجها لاغراض سياسيه معينه. زائد كمان ان الشخص اللي اخترع البي سي ار ده اصلا واخد عليه نوبل بيقول يا جماعه انا ما اخترعتش البي سي ار ده علشان يتشخص بيه امراض، انا اخترعته علشان نستخدمه في الابحاث. فاذا لما نستخدم تحليل البي سي ار ده علشان نكشف عن فيروس كورونا يبقى احنا كده بنستهبل. طبعا الكلام ده كله غلط، وان شاء الله في الحلقه دي هنحاول نرد عليه قدر المستطاع. لكن لو انت اول مره تشوفني فاحنا هنا على القناه بندردش تقريبا كل اسبوع بهدف نشر الوعي الطبي بالادله العلميه الموثوقه ومحاربه الدجل والنصب باسم الطب والمعلومات الطبيه الخاطئه المنتشره على السوشيال ميديا. فلو انت مهتم بالنوع ده من المحتوى يا ريت ما تنساش تشترك في القناه وتفعل الجرس عشان توصلك فيديوهاتنا اللي تقريبا بنعملها كل اسبوع. انا محمد ياسر، طبيب بطنه وعنايه مركزه لدردشه صحيه. هل البي سي ار فحص تشخيصي اصلا؟ يعني هل ممكن يعطي معلومه في حال كان الشخص مريض او لا؟ الجواب بكل بساطه لا. مبدئيا كده في كذا غلطه منطقيه في الفيديو ده. اولا هو بنى كلامه على اننا بنعتمد على تحليل البي سي ار ده اعتماد كلي بنسبه 100%، وده الحقيقه ما بيحصلش. وانا قلت الكلام ده في فيديو قديم قبل كده موجود على القناه، هسيب لك اللينك بتاعه في الديسكربشن بوكس اسفل الفيديو، يا ريت تبص عليه. نسبه الخطا وارده في اي تحليل انت هتعمله ايا كان التحليل ده هو ايه، وكتير جدا من الدكاتره بيشك في التحاليل اذا كانت مش متماشيه مع الاعراض او مع الفحص بتاعه. علشان كده كتير جدا من الدكاتره احيانا هتلاقيهم بيقولوا لك عيد التحليل ده مره ثانيه، والحقيقه ان ده ممكن يكون سبب بيخلي بعض الناس تعمل مشاكل مع الدكاتره، لان هم بيظنوا ان الدكتور عاوز يكلفهم فلوس على الفاضي، او عاوز يخليهم يعملوا في معمل معين علشان هو متفق مع المعمل ده او بياخد منه عموله. لكن عاوز اقول لك على مفاجاه، ان الدكتور اللي بيشك في التحليل ده اصلا دكتور شاطر، انما الدكتور اللي بيسلم نفسه للتحليل وبيمشي وراه ايا كان هو ايه، ده غالبا دكتور مش شاطر. وعلشان كده دايما بنقول يا جماعه ما ينفعش انك تبعت للدكتور مثلا التحليل بتاعك وتقول له شخصه لي او اكتب لي عليه علاج. الكلام ده مش مقبول، لان التحليل ممكن يكون في كتير جدا من الاوقات غلط وما بنعتمدش عليه. بالنسبه للكورونا بقى، فغالبا اللي بيعمل تحليل البي سي ار ده بيكون واحد من اتنين: يا اما عنده اعراض ومحجوز في المستشفى فبنعمل له البي سي ار عشان نتاكد ان هو كورونا ولا لا، يا اما هيسافر ومحتاج التحليل علشان الدوله اللي هو رايحها تسمح له بالدخول. بالنسبه للشخص اللي محجوز في المستشفى وعنده اعراض ومش قادر ياخد نفسه والاكسجين في جسمه قليل ومحطوط على جهاز تنفس صناعي، هل انت متخيل لما تحليل البي سي ار بتاعه يطلع نيجاتيف انا هشيله من على جهاز تنفس صناعي واقول له قوم روح انت كده كويس؟ طبعا لا، احنا اصلا بنعتبره كورونا من قبل ما بنبعت التحليل. ومش بس كورونا، لا ده احنا بنحط كل الاحتمالات الممكنه وبنبتدي نتعامل معاها بمجرد دخول المستشفى، لان مريض زي ده حياته مهدده مش هيستنى التحاليل لما تظهر، علشان كده احنا بنبتدي معاه من اول لحظه. اما بالنسبه للشخص المسافر، فالدوله اللي بتطلب منه تحليل البي سي ار دي هي بتطلبه بس عشان تسمح له بالدخول، انما هو اول ما بيوصل بتقول له اعزل نفسك 14 يوم قبل ما تتعامل مع اي حد. وده برضه لانهم بيحطوا في اعتبارهم ان ممكن التحليل يكون غلط او ممكن يكون اتعرض للفيروس بعد ما عمل التحليل ده، فبالتالي احنا مش بنعتمد على تحليل البي سي ار بشكل كلي ولا حاجه، ولكن هو فقط بيدينا صوره عامه كده عن اسباب الوفاه او الاعراض اللي بتحصل دي سببها ايه بالظبط، علشان تبدا الدول انها تتحرك يا اما في لقاح او في علاج. فالمبدا نفسه اللي هو بنى عليه الفيديو كله يعتبر اصلا غلط. بس انا برضو مش هقف عند النقطه دي وهكمل معاك لنقطه تانية عشان تعرف ان الفيديو مليان اخطاء علميه. الرجل اللي مات قبل بدايه وباء كورونا باشهر كان معترض على استخدام اختراعه كاداه تشخيصيه للكشف عن اي مرض مثل الايدز وانفلونزا الخنازير. بالنسبه لاستدلاله للشخص اللي اخترع البي سي ار وبيقول انا ما اخترعتوش علشان اشخص بيه امراض ولكن اخترعته علشان الابحاث العلميه،
بصراحه ده دليل خايب قوي، لان معظم الاختراعات اللي بتتعمل عشان حاجه معينه، وبعدين بتتطور شيئا فشيئا وبنستخدمها في حاجه تانية خالص. على راسهم نوبل نفسه لما اخترع الديناميت ما كانش يعرف خالص ان هو هيستخدم في الحروب. كذلك الكمبيوتر، انا بتهيالي ان الشخص اللي اخترع الكمبيوتر لو شاف النهارده احنا بنستخدمه في ايه هينتحر اصلا. فده بصراحه مش دليل على اي حاجه، ان شاء الله يكون حتى اخترعه عشان يلعب بيه، مش قصتنا خالص. لكن لما تعرف تحليل البي سي ار ده بيتعمل ازاي هتقول لا والله ده تحليل مهم جدا وبيفيدنا في الكشف مش بس عن كورونا، لا عن فيروسات كتير جدا. المعلومة الصادمة إنه التسلسل الجيني لفيروس كورونا المعلن من قبل منظمة الصحة العالمية واللي بيبحثوا عنه بفحص البي سي ار موجود عند كل البشر. هذا التسلسل هو نفسه موجود على الكروموسوم رقم 8 عند كل البشر. لوحظ عند تضخيم العينة بشكل كبير أنه نسبة الإصابات بكورونا تصل 100%، وفي حال كانت الدورات المضاعفة قليلة عدد الإصابات يصل إلى 0. هو بيقول إن التسلسل اللي موجود في جزء معين من الأجزاء اللي بنستخدمها علشان نكشف بيها عن فيروس كورونا، التسلسل ده موجود في كروموسوم رقم 8 اللي موجود عند الناس كلها، وبناء عليه أي حد هيعمل التحليل ده هيطلع إيجابي. ولكن الموضوع هيعتمد على حسب أنت كبرت المادة الوراثية دي كم مرة. فلو أنت كبرتها كتير هتطلع بنسبة 100%، لو أنت كبرتها قليل هتطلع بنسبة 0. فبالتالي الدولة اللي عاوزة تطلع عندها عدد إصابات كتير هتكبر المادة الوراثية كتير، فبالتالي هيطلع عندها بنسبة 100%. والدولة اللي مش عاوزة تطلع عندها عدد اصابات كتير هتكبر الماده الوراثيه بعدد مرات قليله، فبالتالي هتطلع عندها الاصابات 0. وده واقعيا غلط تماما. لو افترضنا حتى على كلامك ان كل دوله بتكبر عدد معين من المرات مختلف عن الدوله اللي جنبها، طب تقول ايه بقى في الدوله الواحده لما بتطلع حالات سلبيه وحالات ايجابيه؟ هتقولي مختلفه من معمل لمعمل. برضه في حالات بتطلع في المعمل الواحد ايجابيه وحالات بتطلع سلبيه. زائد اصلا انت لو عرفت تحليل البي سي ار ده بيتعمل ازاي مش هتقول الكلام ده خالص. ولكن انا بقول لك حتى بالمشاهده والمنطق من غير ما تعرف تحليل البي سي ار بيتعمل ازاي. لكن علشان اكد لك ان الكلام ده كله غلط وملوش اي اساس من الصحه هقول لك البي سي ار بيتعمل ازاي. احنا لما بنكتشف فيروس جديد العلماء بياخدوا الماده الوراثيه بتاعه الفيروس ده ويقعدوا يدرسوها كلها، وبيطلعوا منها جزء معين بيكون مميز للفيروس ده مش موجود في اي حاجه تانية. فتحليل البي سي ار بقى وظيفته ان هو بيكبر الماده الوراثيه دي عدد مرات معينه بحيث ان احنا نبقى قادرين نشوفها ونعرف اذا كان الشخص ده مصاب بالفيروس ولا مش مصاب بيه. الكلام ده بيتم عن طريق 3 اجزاء من حمض نووي مصنعين وظيفتهم ان هم يدوروا على الجزء المميز للفيروس ده. ال3 اجزاء دول واحد اسمه فورورد برايمر، والتاني اسمه ريفرس برايمر، والتالت اسمه تيكمان بروب. الفورورد برايمر هو اللي بيروح يدور على الجزء المميز للفيروس ده علشان يمسك فيه، وبمجرد ما بيمسك فيه بيقوم عامل مادة وراثية معينة. المادة الوراثية دي بيتعرف عليها مين؟ بيتعرف عليها الريفرس برايمر والتيكمان بروب. بمجرد ما بيتعرفوا على المادة الوراثية اللي عملها الفورورد برايمر بيقوموا ماسكين فيها وبيعملوا هم كمان مادة وراثية. الكلام ده بينتج عنه ان في مادة ملونة موجودة على الريفرس برايمر بتقوم سايبة الريفرس برايمر. المادة الملونة دي لما بتسيب الريفرس برايمر بتقوم ملونة العينة كلها، وبناء عليه احنا بنشوف العينة اتلونت فبنعرف ان الفيروس موجود. لكن لو الفورورد برايمر من الاصل ما تعرفش على الجزء المميز للفيروس الموضوع ده كله مش هيتم. انتوا عارفين بقى الجزء اللي هو بيقول شبه الكروموسوم رقم 8 ده شبه ايه؟ شبه الريفرس برايمر. وزي ما قلت لك ان الفورورد برايمر هو اللي بيبدا التفاعل اصلا مش الريفرس برايمر ولا حاجه. وزي ما انتوا شايفين في الصوره ان الريفرس برايمر هو اللي شبه ترتيب جزء معين من الكروموسوم رقم 8، انما الفورورد برايمر والتيكمان بروب الاثنين مش متشابهين خالص مع اي حاجه تانية. وزي ما قلت لك انك مش محتاج تعرف الكلام ده كله علشان تعرف اذا كان الكلام اللي هو بيقوله صح ولا غلط، لانك بالمشاهده كده مفيش معمل بيطلع كل النتائج بتاعته سلبيه ولا كل النتائج بتاعته ايجابيه، فبالتالي الكلام من الاول اصلا مش منطقي. لكن انا زي ما قلت لك في الاول انا عارف ان الفيديو قديم وان صاحبه ممكن يكون تراجع عنه، واعتقد اصلا ان كل الناس اللي كانت شايفه ان الفيروس ده عباره عن مؤامره وان الفيروس مش موجود ولا حاجه، اعتقد ان الناس دي كلها تراجعت عن رايها دلوقتي، والا هيبقى في خلل في مخهم لو ما تراجعوش. لان لو ما فيش فيروس هو اللي موت الناس دي كلها، امال في شبح يعني هو اللي بيموتهم؟ واعتقد ان معظمكم شاف فيديوهات لكتير من الناس كانوا بيقولوا في الاول يا جماعه دي مؤامره وما فيش حاجه، وفي الاخر صوروا نفسهم وهم موجودين في العنايه المركزه وعلى جهاز تنفس صناعي وبيقولوا يا جماعه خدوا بالكم الكورونا صعبه وبتموت الناس، وللاسف كتير منهم مات. ولكن على راي اللي بيقول تظل الكورونا لعبه الى ان تصل اليك او الى حد عزيز عليك، ساعتها هتتاكد فعلا ان الكورونا حقيقيه. فهو بصراحه صاحب الفيديو ده لو انا احسن النيه هقول ان هو كان هدفه يفيد الناس فعلا، ولما عرف الحقيقه تراجع عن كلامه. ولكن للاسف هو ده عيب السوشيال ميديا، انك ممكن تعمل فيديو زي ده ممكن يكون كارثي او بيهدد حياه الناس،
وبعدين تنساه او تتراجع عنه، وتلاقي لسه في ناس مصدقاه ومؤمنه بيه وبتتداوله لحد النهارده، وممكن يكون هو سبب وفاته. فرجاء قبل ما ننشر حاجه زي دي لازم الاول نتاكد من صحتها ونسال المتخصصين، ولا سيما لو بتتكلم في مجال مش مجالك، وكمان شايف العالم كله متآمر عليك علشان عاوز منك حاجه، وانت الوحيد اللي اكتشفت الموضوع ده لانك جهبذ ومفيش منك اتنين. اعتقد ان احنا كلنا عارفين قيمه الكلمه وخطوره الكلمه، فبالله عليكم نراعي ربنا سبحانه وتعالى في الكلام اللي احنا بنقوله علشان ما نوديش نفسنا ونودي الناس كلها في داهيه. في النهايه اتمنى لو انت استفدت حاجه من الفيديو ده ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب للقناه، وما تنساش تشوف الحلقات اللي فاتت. انا محمد ياسر، دي كانت دردشه صحيه.